بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي الطلبة والطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم حلقة جديدة من برنامج مدرسة على الهواء مباشرة من مسبيرو. نقدم النهاردة حلقة عن رياضة ثالثة إعدادي لغات. نشرفنا معانا مستر أحمد. ازيك مستر أحمد؟ أهلا مستر أشرف. النهاردة بنكمل في يونت 5 الاناليتيك جيومتري. عندنا the third lesson of analytic geometry اللي هو the slope of a straight line. يمكن سمعنا الاسم ده قبل كده في تانية إعدادي. كنا خدنا انتروداكشن ليها وكان يعتبر ليسون مهم جدا في بريب 2. النهارده بقى نكمل كمان على الليسون اللي كنا خدناها في بريب 2، يعني ناخد ايدياز مختلفة ونكمل على الرولز كنا خدناها في بريب 2 كمان. تمام. نفتكر بس كده الجزء كنا خدناه بتاع بريب 2 الخاص بسلوب اوف ذا ستريت لاين. قلنا الديفينيشن بتاع السلوب اوف ذا ستريت لاين ان هو عباره عن the change in y over the change of x. يعني باختصار if I have straight line فبقول if I have a straight line تمام with two points x1 y1 x2 و y2. عشان نجيب slope of the straight line we have the given rule change of y coordinates. يعني كنت بقول y2 minus y1 over change in x coordinates يعني x2 minus x1. طب هو انا ينفع ابدا ب y1 يعني لازم اقول y2 يعني؟ لا ممكن اقول فعلا y1 minus y2 over x1 minus x2. انا بتكلم definition بتاع السلوب هو عباره عن change in y coordinates. تمام. change معناها ان y1 minus y2 او y2 minus y1 يعني مش هتفرق كتير. تمام. كان في 4 values مشهورين جدا للسلوب، يا اما كان positive كان عندي 4 cases for slope of straight line. تمام بالظبط كده. cases of slope. قلنا اول حاجه قلنا ممكن يكون positive value. طب امتى كان positive value؟ لما كان straight line increase from left to right كده مثلا for example يعني straight line increase from left to right. طب second value كان ايه؟ negative. عملت two lines كده two way فهيكون طبيعي لو ده positive يبقى اوتوماتيك هيكون في الدايركشن ده. تمام. طب third case كان equal 0. بقول ان slope of straight line بيكون equal 0 لما اقول ان the line parallel to x axis. تمام. ولast case بقى بيكون undefined لما يكون straight line parallel to y axis. ويهمني جدا بقى last two cases دول. احنا قلنا slope definition بتاعه بيكون عباره عن y2 minus y1 over x2 minus x1. حلو. slope equal 0 مع ذلك ان fraction equal 0. هو امتى any fraction equal 0؟ لما يكون at numerator equal 0. تمام. فانا افهم من كده ان y2 minus y1 equals 0 او اقول ان y2 equals y1. يعني السكند بروجكشن بتاع الهوريزونتال لاين فعلا لازم يكون فيكسد. تمام. كونستانت. حتى لما اجي اعمل على 2 بوينتس فور اكزامبل يعني هنا لو قلت يعني بوينت زي دي فور اكزامبل هتكون 1 و 3. طب بوينت زي دي مثلا نيجاتيف 1 و 3 برضه. ده فور اكزامبل يعني هنلاقي ان y او السكند كوردينيتس بيكونوا زي بعض بالظبط 3 و 3 5 and 5. بيفكرنا ده بيونت 1 في الالجبرا كونستانت فانكشن تبقى تمام. f of x equals كونستانت. بالظبط عشان كده بيقول السكند بروجكشن كونستانت. طب نيجي بقى على لاست كيس undefined ان برضه نفس الديفينيشن بتاعي ان y2 minus y1 over x2 minus x1. طب ما ده fraction. امتى اي fraction equal 0 او سوري بيكون undefined؟ لو الدينومينيتور 0. تمام جدا. فهنا اقول ان x2 minus x1 equals 0 وده يؤدي الى ان x2 equals x1. تمام. x2 equals x1. اوكي. طب فهنا هقول حتى يعني خد نفس اكزامبل هنا
بوينت زي دي كانت هتكون 2 مثلا و 3 وبوينت دي مثلا هتكون 2 نيجاتيف 3. يعني الواي كوردينيتس الاكس كوردينيتس هنا بتكون equal in the value. تمام. فهنا اقول x2 equal x1 وهنا اقول y2 equals y1. يعني لو شفنا question زي كده مكتوب في البوك page 78 exercise 5.3 page 78 exercise 5.3 يمكن application واضح على اللي حضرتك قلته يا مستر احمد. هو كاتب في الكويستشن if the straight line AB is parallel to x axis and A 8 and 3 B 2 and K then K equals A sorry the coordinates of point A 8 and 3 8 and 3 B 2 and K B 2 and K. وجيفن مهم قوي ان straight line AB is parallel to x axis then K equals وطالب من ال K equals احنا في page 78 exercise 5.3 number 4 in the complete. طب طالما احنا قلنا ان هنا في عندي given بيقول ان AB straight line is parallel to x axis فاوتوماتيك هقول ان the second coordinates هيكون equal. يعني هقول ان ال K equals 3. مباشرة مفيش تفكير في النقطة دي. بالظبط كده يعني at one step يعني. تمام. فهنا اقول ان K هنا عندي equal 3. اللي بعديها نمبر 5 الابلكيشن الثاني بيقول لي if the straight line CD is parallel to y axis ومديني ال coordinates of point C M and 4 coordinates of point D negative 5 and 7 negative 5 and 7 then M equals exercise دوت page 78 number 5 exercise 5.3. نفس الفكره بس opposite للي فاتت بالظبط. ان انا طالما هنا عندي straight line CD is parallel to y axis فهقول ان x coordinates هتكون equal in the value يبقى m equals negative 5 فانا اقول السبيس هنا عندي ان m equals negative 5. امال ايه الجديد السنه دي عندنا في ثالثه اعدادي؟ الجديد بقى السنه دي تمام. انا هبدا برضه بنفس الرول اللي كنا خدناه السنه اللي فاتت ان انا هنا عندي slope of straight line هقول فيه ان انا if I have 2 points x y2 minus y1 over x2 minus x1 ده امتى؟ لما if I have 2 points x1 y1 x2 y2 وجينا عملنا جراف ل straight line وليكن كده وقلنا 2 points هنا مثلا وهنا x1 y1 x2 y2 وقمت جاي عملت ترينجل كده وهبدأ أتعامل مع الأنجل دي. ترينجل ده ليه مواصفات معينة؟ لا رايت انجل ترينجل مثلا؟ رايت انجل ترينجل بس تمام دي كده 90 degrees. طب أنا قلت مع بعض إن السلوب أصلا is given by the difference in y over difference on x. حلو؟ طيب حضرتك بتشاور كده على الأوبوزيت والأدجيسنت. بالظبط كده فأنا أبدأ أعمل نيمز للأنجل دي فده هسميه opposite تمام وده هيكون اسمه adjacent for this angle. The ratio between opposite over adjacent هيكون حاجة اسمها tan. يا ريت نكون فاكرين فعلا يبقى opposite the ratio is given by opposite over adjacent. طب ليه قلت opposite؟ عشان ده بيكون difference in y y2 minus y1. طب adjacent difference in x يبقى tan وعشان دي هتكون which angle بقى؟ ممكن اسميها بقى انا عندي letter جديد اسمه ثيتا. تمام يبقى tan ثيتا يعني انا بقولها كده ثيتا tan ثيتا سمبل يعني جديد سمبل زي الاكس وزي الواي وزي الام وكده تمام just tan ثيتا هو الريشيو between the opposite over adjacent. تمام وطبعا انا اخترت tan عشان هي الريشيو اللي بتحقق الكلام ده اللي هي difference in y over difference on x. تمام. طب يجي لي هنا اكزامبل بقى مهم جدا لما يكون عندي اي انجل فجست هجيب tan ثيتا. فمثلا يجي لي هنا complete question يقول the slope
of straight line which makes an angle of major 45 degrees with positive direction with x axis. طالما هو مديني على طول angle with 45 degrees with positive direction with x axis، فانا جاست ان انا هعمل ايه؟ هجيب tan 45، يبقى الانسر كده على طول هعمل tan 45 equals 1. يبقى طالما هو هنا مديني angle بديجري معين، وانا عايز اجيب سلوب بتاع الستريت لاين ده اللي بيعمله مع الانجل او مع الاكس اكسس ده، فجاست ان انا هعمل tan 45. اوكي تمام. طيب نقل بعد كده نقل عندنا في السلوب بعد ما عرفنا رول جديده بجيفن جديد بقى، يعني المره دي مش هيديني 2 بوينتس، هو هيديني angle between the straight line and the positive direction of x axis، واجيب منها اعمل الفانكشن tan عليها تطلع لي السلوب على طول. دخلنا بعد كده في قصه البارallel lines والperpendicular lines، وفي relations between البارallel lines والperpendicular lines as parallel lines two lines intersection بتاعهم phi او ممكن يكونوا coincident lines. What's the relation between slopes؟ طيب هنقول ان اي two lines we have two relations. ممكن يكونوا parallel lines او perpendicular lines. يبقى اقول كده relation between two straight lines. هقول عندي 3 cases. أول كيس بقول فيها إن ممكن يكونوا parallel lines. تمام؟ طب second case ممكن يكون intersecting بالظبط بس مش parallel. تمام. وثيرد كيس ممكن يكون intersecting وحاجة جديدة اسمها perpendicular. تمام. فهقول إن هو بيكونوا perpendicular lines. طب أنا ههتم السنة دي بالparallel والperpendicular. هايل. تمام؟ طب parallel lines يعني إيه؟ never meet. حلو؟ طب say هيكون ده اسمه straight line أو L1 وهيكون ده straight line L2. عشان أقول إن two straight lines هيكونوا parallel they have the same slope. يبقى لازم أقول إن M1 اللي هو slope of the first line equals M2 slope of the second line. طب في عندي حاجة تانية ممكن يقول لي إن M1 minus M2 equals 0. ده سؤال تشوز في الكتاب. على اساس ان هم التو سلوبس بالظبط. مظبوط. فانا اقول ان M1 minus M2 equals 0. فانا كده طبعا عندي 2 cases تقريبا اللي ممكن يكونوا related للبارallel straight lines. او نفتح سكه تانية الكوشنت بتاعهم 1. تمام. طيب امتى بقى يكون perpendicular؟ خلاص هقول ان برضه we have two straight lines L1 و L2 straight lines perpendicular at a point. فأقول عشان يكون دول بيكون perpendicular لازم أقول إن M1 times M2 equals negative 1. يبقى ال product of the slopes equals negative 1. طب يعني هقول إن M1 equal negative 1 over M2. صحيح. والopposite كمان إن M2 equal negative 1 over M1. تمام. احنا يبقى دي معظم البوسيبل كيس الموجوده عندي في relation between two straight lines. تمام. في ابلكيشن واضح جدا على الجزء ده page 78 exercise 5.3 بيقول لي if straight line AB is parallel to straight line CD. two straight lines are parallel AB and CD. مهم جدا اخد بالي من الريليشن. And the slope of a straight line AB equals 2 over 3. Then the slope of CD equals.
خلاص طالما two straight lines بيكونوا parallel in one step they have the same slope بس. يبقى هنا نقول مع بعض كده slope of AB equals 2 over 3 يبقى slope of CD equals 2 over 3 they have the same slope. احنا معانا تليفون الاول كده سلمى من القاهره. اوكي الو الو ايوه يا مستر. ازيك يا سلمى؟ الحمد لله. عامله ايه؟ الحمد لله. متابعانا من اول حلقه؟ يا مستر. عندك سؤال؟ كان عندي سؤال. اتفضلي. بس هو في الميد بوينت. طيب يا سلمى السؤال كبير عشان احنا عندنا لسه في ابلكيشنز كتيره قوي. لا يعني هو مش كبير قوي. قولي يا سلمى. A B C D is a quadrilateral. لا ده صغير جدا. كوادريلاترال. ها X 2 3. اكس؟ انت ما قلتيش اكس، انت قلتي A B C D. جبتي اكس منين؟ بس هو ما هو دول ميد بوينتس بس اكمل سؤال. لا قولي طب السؤال تاني من A الاول. B C D ها A B C D is a quadrilateral. تمام. X 2 3. Y M 3. واي كام؟ M 3. M 3 Z 1 و negative 1. 1 negative 1 and L negative 4 and negative 4 and نيجاتيف 4 and ايه؟ N N N N our midpoints of AB, AD, BC, and DC respectively. Find the value of N plus N. تمام. Find the value of N plus M. طيب يعني اكس دوت ميد بوينت اوف اي بي، انت عايز تقولي كده؟ واي ديت ميد بوينت اوف بي سي. لا واي ميد بوينت اوف اي دي. واي ميد بوينت اوف اي دي؟ متأكدة؟ وزد دي سي. وزد ميد بوينت اوف بي سي. وال دي سي. وال ميد بوينت اوف دي سي. سؤال صغير جدا جدا يا سلمى. طيب احنا هنجاوب عليه في اخر الحلقه، ممكن هنستاذنك لحد بس بنخلص الابلكيشن بتاعت لوب، واوعدك ان شاء الله احنا هنجاوب عليه. هو سؤال سهل جدا على فكره، مش موجود في الكتاب بس انا هجاوب لك عليه. حاضر اتفضل حضرتك. احنا عندنا في بيج 78 اكسرسايز نمبر 2 برضو ابلكيشن على السلوب اوف ستريت لاين. بيقول لي if straight line AB is perpendicular to straight line CD تمام and the slope of AB equals half, then the slope of CD equals. المرة دي the relation between the two lines تمام. they are perpendicular lines. هنا عندي two straight lines AB و CD بيكونوا perpendicular. فاتفقنا الكونديشن بيخلي two straight lines perpendicular ان the product of their slopes equals -1. فsince ان slope of AB equals half, to find slope of CD we can make the property اللي انا بقول فيها ان a slope of CD equals -1 over 1 over 2. يعني انا بقول -1 over slope of AB فequals في الاخر -2. يبقى slope of CD equals -2. حتى تو تشيك ان انا الانسر اذا كانت صح او فيها مشكله هعمل الهاف تايمز -2 فالانسر هتكون ايكوالز -1 وده الكونديشن اللي بيخلي تو ستريت لاينز بيكونوا perpendicular. تمام. طيب دخل بعد كده في قصه بقى applications on parallel lines and perpendicular lines وبيطلب مني proof ان right angle triangle مش بالديستنس، عايز يعمل proof ان right angle triangle بالسلوب. طب احنا بس عايزين نوضح ان في الابلكيشنز دي اصبح ان انا لما يجي لي كويستشن ان انا عندي اكتر من اوبشن. يعني لما يجي لي بروف ذات ان A B C D is a parallelogram بقى في عندي اوبشن جديد النهارده ان انا اثبت الكلام ده. we have to prove this problem using slope كمان. يعني ممكن distance وممكن slope. تمام. طب هو الكويستشن بيقول page 78 exercise number 2 تمام. if A -1 and 1 -1 and 1 B 2 and 3 B 2 3 C 6 and 0 6 and 0 prove that ABC is a right angle triangle NB. NB. طيب احنا كنا في الديستانس كنا بنعمل ايه؟ بنجيب AB as a distance و BC و AC. تمام. هو هنا we want to prove that ان B is a right angle في الترينجل هو بيكون ABC. طب right angle يعني بيكون perpendicular
فانا هبدا اتعامل ان two lines AB و BC بيكون perpendicular. فانا هبدا اشتغل على slope. فاقول slope of AB. هقول y2 minus y1 يعني 3 minus 1 over 2 minus negative 1. ف 3 minus 1 equals 2. 2 minus negative 1 equals 3. يبقى slope of AB equals 2 over 3. Number 2, slope of BC equals BC 0 minus 3 over 6 minus 2. 6 minus 2, I think it will be 6 minus 2 4. 4. تمام. يبقى هنا اقول negative 3 over 6 minus 2, it will be 4 ده السلوب of BC. تمام. ممكن اجيب بقى كده slope of AC كزيادة في في الكويستشن بتاعي، فاقول slope of AC BC. The third one, slope of AC, it will be 0 minus 1, 6 minus minus negative 1. negative 1 7. equals negative 1 over 7. تمام. هو slope of AB كام؟ 2 over 3. هي الارقام يمكن A نيجاتيف 1 and نيجاتيف 1 صح حضرتك؟ negative 1 and negative 1. و B 2 and 3. good. طيب طيب كده 3 minus negative 1. slope of AB كده هيكون في 3 minus negative 1 it will تطلع be 4. تمام. over 2 minus negative 1 يعني 3. جميل. يبقى 4 over 3. تمام. طبعا انا يهمني ان السلوب بتاع الاي بي والبي سي ده الكونديشن بتاعي المهم عشان يكون perpendicular straight او يكون perpendicular straight lines. تمام. هعمل product of slope of AB اللي هي 4 over 3 times slope of BC which is negative 3 over 4. الكونديشن هنا satisfied اللي هو بيكون البرودكت equals negative 1. Then the triangle ABC is a right angle triangle AB. زي ما قلنا ان انا هنا عندي اوبشن جديد ان انا we want to prove any triangle او any quadrilateral is a square rectangle parallelogram او rhombus حتى using slope كمان. فهنا عندي ممكن اثبت الكلام ده using a distance between two points او slope. فهنا بقى عندي اوبشن تاني جديد to solve any question. تمام. اوكي. الكويستشن اللي بعده الموضوع تطور بقى شويه ان في missing coordinates of 2 points. فبيقول لي if the straight line L1, this is number 3 page 78, straight line L1 passes through the 2 points 3 and 1 2 and K. 3 1 2 K. طيب and the straight line L2 عندنا straight line تاني اسمه L2 makes with the positive direction to x axis an angle of measure 45 degrees. يبقى انا عندي ثيتا equals 45 degrees. الكويستشن طالب مني find the value of k اللي هي second projection of the point ومديني two cases. الكيس الاولانيه if the two straight lines are parallel والكيس الثانيه if the two straight lines are perpendicular. طيب هو في التو كيسز طبعا احنا المفروض نطلع سلوبس. طبعا. طبعا. فانا اول حاجه بس اخد first case ان L1 parallel to L2. تمام. ده معناه ان M1 لازم يكون equals M2. طب M1 is given by 2 points. So we have to apply the rule of slope of when the straight line passing through 2 points. فهنا اقول ان M1 equals Y2 minus Y1 يعني K minus 1 over 2 minus 3.
اوكي يبقى k minus 1 طبعا زي ما هي 2 minus 3 equals negative 1. ده السلوب الاولاني. the first slope. طب هناخد بس مكالمه ممكن يا مستر احمد؟ اوكي. طيب معانا لؤى من كفر الشيخ. الو. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ازيك يا لؤى؟ الحمد لله كويس. ها عندك سؤال ولا عايز تسالي ولا لا، عايزه عندي سؤالين. تسالي؟ سؤالين بس. بس اتفضلي. ماشي مثلا عندي واحد في الكونتينوس بروبورشن. الكونتينيوس بروبورشن. طيب مفيش حاجه في السلوب؟ لؤى لا يا مستر مفيش. السؤالين في الكونتينيوس بروبورشن؟ لا، واحد في الكونتينوس بروبورشن وواحد في الدايركت اند انفيرس فاريشن. واحد في الفاريشن. طيب نبدا بالكونتينيوس بروبورشن. كان بيقول F5. لا انا مش سامعك. F5 5 ايوه. is a middle proportion اها. between X and Y. between x و y. اه تمام يبقى 25 equal x y. ها find the middle proportion. find ايه؟ انا مش سامعك الصوت كتم. The middle proportion ايوه. between X plus 1 over Y x plus 1 over y. and انا استاذنك بس هتكتب على الداتا شو الكويستشن يا مستر احمد. طيب ايه معلش عايز الميدل بروبورشن اوف مين تاني؟ x plus 1 over y ومين كمان؟ and Y plus 1 over X. y plus 1 over x. تمام. ها ده السؤال الاولاني. والسؤال الثاني كان بيقول A plus B a plus b. direct variation. لا انا مش سامع. direct variation. varies directly يعني. A over B. انا مش سامعك برضو. A over B. انت بتقولي a plus b varies as a over b. If A plus B direct variation with A over B. with تمام. a over b. A square نعم. a squared minus AB minus ab plus B square plus b squared direct variation ايوه. with B over A. with b over a. Then prove that prove that. A square a squared لا sorry A power 3 a power 3. يا سلام. plus لا B كده power اسهل. 3 plus ايه؟ B power 3 ايوه. equal constant. equal constant. اه طيب مفيش عندك سؤال كمان في الاسترونومي او في او سؤال مثلا في الاسترولوجي؟ بس هي دي الاسئله بتاعتك؟ طيب يا لؤى حاضر ان شاء الله نجاوب لك عليها يا حبيبتي. شكرا. العفو. اتفضل حضرتك. نكمل كده اللي احنا بدأناه في الكويستشن هو كويستشن نمبر 3. احنا طلعنا السلوب اوف ذا فيرست لاين k minus 1 over 2 minus 3 وطلع السلوب الاولاني k minus 1 over negative 1 over negative 1. تمام. slope بقى 2 او second line اللي هو بيكون makes an angle of major 45. فاقول على طول direct ان m2 equals tan 45 يعني tan 45 equals 1. خلاص فانا اقول هنا ان k minus 1 over negative 1 equals 1 cross multiplying. هقول ان k minus 1 equals negative 1. تمام يبقى k equals negative 1 plus 1 equals 0. كده في the first case لما يكون two straight lines are parallel. تمام. طيب second question او second part لما يكون two straight lines بيكونوا perpendicular. طيب هنا اقول ان L1 parallel او perpendicular to L2. فنفس الكلام M1 already انا جبته بكام؟ ب K minus 1 over negative 1. M2 equals K او equals 1. هنا عندي الكونديشن بيخلي two straight lines بيكونوا perpendicular ان their product equals negative 1. فهنا اقول just ان K minus 1 over negative 1 multiply the second slope اللي هو بيكون عندي 1 فايكوالز هنا في الانسر في الاخر equals negative 1. فاوتوماتيك هنا اقول ان K minus 1 cross multiplying equals 1. K minus 1 equals 1 using
properties of solving equations يبقى k equals 2. يبقى k لما يكون two straight lines parallel هيكون equals 0 والk لما يكون two straight lines perpendicular it will be equals 2. تمام. okay. ننقل بقى نقله جديده ان انا دلوقتي عندي تو جيفنز اقدر اجيب منهم السلوب يا مستر احمد. جيفن الاولاني لو عندي 2 بوينتس on a straight line فاقدر اجيب السلوب. الجيفن الثاني لو عندي angle between the straight line and the positive direction of x axis اقدر اجيب السلوب. عايزين ننوع في الجيفنز بقى. ممكن نخش في حته كده في الايكويشن اوف ستريت لاين بحيث نشوف السلوب ممكن يجي ازاي. تمام. او احنا دي تعتبر ثيرد كيس وتعتبر هتكون بيزك اكتر للليسون 4 بس احنا ممكن نبداها النهارده بس ان احنا نبدا نفهم ازاي اجيب سلوب بالثيرد ايتم كمان. اتفضل. احنا كنا خدنا السنه اللي فاتت ان في عندي ريليشن بين تو variables وليكن x و y. فاي linear equation بيكون has two values او two variables x و y. فمثلا لما اجي اقول 2x كاكزامبل plus 3y equal 5 كنت بسمي دي linear equation. تمام؟ لان هنا عندي two variables x و y وممكن اعمل لها جراف هيطلع straight line. فافهم من كده ان انا عندي standard form للstraight line equation اسمها ax plus by equals c. ده الستاندرد فورم of the straight line. ax plus by equals c. فافهم من كده ان ال a وال b دول هيكونوا values. a و b و c دول هيكونوا values و x وال y دول هيكونوا samples زي ما احنا شايفين كده. to find the slope بقى هنا في الحالة دي slope of straight line لما يكون في عندي given equation ax plus by equals c is given by negative coefficient of x يعني negative a over b. تاني slope of the straight line لما يكون عندي equation ax plus by equals c equals negative a over b. وانا كده هقدر اضم الرول دي كمان للset of rules ان انا هجيب الايكويشن of a straight line. تمام؟ يعني في الاكزامبل اللي قدامي ده عندي equation on the form 2x plus 3y equals 5. لما اقول what is the slope للايكويشن زي كده فاقول بكل بساطه ان السلوب بتاعي according للجيفن equation هيكون negative coefficient of x اللي هو بيكون negative 2 over b. يعني هقول كده negative 2 over b اللي هي بتكون الايكوفالنت to 3 يبقى negative 2 over 3. تمام؟ ايكويشن ثانيه برضه لو حبينا نعمل ستريس اكتر على الجزء ده عندي equation في straight line x minus y او نقول 3y equals 2. x minus 3y هتكون equals 2. فانا هنا اقول برضه نفس الكلام ان coefficient of x هنا بتكون كام؟ هنا بتكون 1 والcoefficient of y is negative 3. هسمي ده كده a وهسمي ده كده b. يبقى just هقول ان slope of the straight line negative 1 over negative 3 لان negative coefficient of x اللي هو 1 يبقى negative 1 over coefficient of y which is negative 3. we can simplify في الاخر هنا اقول ايه 1 over 3. ده كده slope of the straight line لما يكون مديني equation of straight line. تمام. طيب ننقل يمكن ابلكيشنز على الجزء دوت بيج 84 في اليونت تيست اسئله على الجزء اللي قاله مستر احمد دوت. خلينا choose the correct answer. تمام. if the two straight lines ومديني equations of straight lines يا مستر احمد 3x minus 4y minus 3 equals 0. 3x plus 3x minus 4y minus 3 equals 0. Good. This is the equation of the first line. The equation of the second line ky plus 4x plus 4x minus 8 equals 0. Good. كده two straight lines. نستنى بقى الريليشن بتقول are both perpendicular then k equals perpendicular. k equals. طيب عشان نقول مع بعض كده ان الكونديشن بتاع two straight lines perpendicular ان ال product of their slopes equals negative 1. فانا هبدا اشتغل على slope of the first line او each line separated. طب هبدا احدد هو الشكل ده points ولا angle ولا straight line؟
اها straight line. تمام. فانا هبدا اعمل apply لرول how to find slope using straight line او by straight line. فهنا اقول ان m1 في الحاله دي هتكون equals negative coefficient of x negative 3 over coefficient of y which is negative 4. يبقى negative 3 over negative 4 simplified it will equal 3 quarters. تمام كده؟ طب m2 slope of the second line negative coefficient of x. خلي بالنا هنا بقى ايه الايكويشن يعني الاوردر بتاعها مختلف شويه. هنا عندي ky plus 4x فانا هبدا بالاكس 4x يبقى negative coefficient of x اللي هي بتكون negative 4 over coefficient of y which is k. negative 4 over k ده بيكون slope of the second straight line. هو الكونديشنال بيكون perpendicular. تمام. معنى ذلك ان the product of the slopes equal negative 1. تمام. يبقى هنا اقول 3 over 4 multiplied negative 4 over k the answer equals negative 1. طب هبدا اتعامل البرودكت عادي بتاع two fractions. يعني هنا اقول 3 times negative 4 او ممكن نقول ايه cancel 4 مع 4 simplified. يعني to be more simplified. تمام. تمام. يبقى هنا اقول negative 3 over k equals negative 1. لو عملنا cross multiplying هوصل الى ان negative k equals negative 3. فfinally you can cancel negative sign from both sides of the equation to get that in k equals 3. فانا كده بكل بساطه قدرت ان انا اجيب الفاليو بتاعت k which makes the two straight lines L1 و L2 are perpendicular. طيب Okay. دخلنا برضو في ابلكيشن تاني على الليسن page 78 exercise 5.3 تحديدا exercise number 4. بيقول لي مستر احمد if the points 0 and 1 A and 3 2 and 5 are located on one straight line. عندي 3 points 0 and 1 A and 3 2 and 5 are located on one straight line. يمكن given غريب شويه بس بيديني يعني ايه indication كده لحاجه ان هم الثلاثه on the same straight line. تمام. Then find the value of A. تمام. احنا قلنا ان straight line يعني هنقول ان اي straight line has one slope. يبقى اي line has one slope. طب ما اللاين ده كده معنى ذلك ان هو ايه have many points. في points كتيره جدا on the straight line. فلو قلت 0 1 سلوب بتاع 0 1 و A و 3 هو نفس السلوب بتاع A 3 2 5 هو نفس السلوب بتاع ال 2 points 0 1 و 2 5. فانا هبدا ان انا اشتغل ان ال 3 points دول belong on the same straight line. فانا هبدا اتعامل الكونديشن بتاع البارallel. تمام. فهنا اجيب سلوب ممكن يعني انا ابدا عشان بس ما اخبطش نفسي اقول A و B و C عشان بس ابدا اشتغل بشكل منظم شويه. فاقول هنا slope of AB نفس الكلام y2 minus y1 يبقى هنا اقول 3 minus 1 over A minus 0. تمام. 3 minus 1 يعني equals 2 A minus 0 equals A. يبقى هنا عندي slope of the first line equals 2 over A. تمام. slope of ناخد مثلا ال A وال C بقى لان انا محتاج يكون في عندي given تاني. يبقى هنا اقول ايه؟ يبقى هنا اقول كده slope of AC. ممكن قبل ما نبدا slope of AC معانا خلود من القاهره. اوكي. الو الو الو. ازيك يا خلود؟ الحمد لله. عندك سؤال؟ اتفضلي. كان عندي سؤال في السلوب. بيقول a person moved between the cities A and B using this car and the opposite graph represents the graph between the distance D. The equation. طيب ثواني بس هو الجراف فين؟ في انهي بيج؟ احنا عايزين نشوف الجراف. بتقولي في جراف؟ لا ده في كتاب خارجي. ده في كتاب خارجي. طب ممكن تقولي السؤال بس بالراحه كده عشان اسمعه. مستر احمد بيقول ده سؤال في الايكويشن مش في السلوب. قولي تاني السؤال كده. بيقول a person moved between a certain A person. a person A person. moved between the cities A and B Cities A and B. using his car تمام. Car. Huh? and
the opposite graph represents the relation between the distance in kilometer and the time. طيب انت واخده بالك من ان هو بيقول the opposite graph؟ معنى كده ايه؟ ان في جراف مرسوم قدامك صح؟ طيب ممكن طب احنا هنشوف الجراف ده ازاي؟ describe. طب ممكن تقول ممكن description؟ توصفي الجراف طيب حتى؟ الجراف ده السلوب بتاعه كام؟ بيقول ان البوينت A دي 50 والبوينت 3 300. بوينت A اسمها 50، الكوردينيتس بتاعت بوينت 2 بروجكشنز يا خلود 50 وحاجه، 50 وكام؟ والبي خلود انت سامعاني؟ البروجكشنز اوف بوينت A لازم يكونوا 2 بروجكشنز مش 50 بس. 50 وكام؟ لا دي الديستنس السيتي 50 كيلومتر عن ايه؟ طيب انا هطلب منك حاجه، ينفع تعمل لي كابتشر كده للصوره ديت وتبعتيها على الصفحه بتاعه مدرسه على الهواء عشان نشوفها، لان كده انت هتعملي ديسكرايب للجراف، صعب قوي ان انا هسمع منك ديسكرايب للجراف. اوكي هو السؤال بقى في الاخر عايز ايه؟ هو كان عايز مني اجيب اليونيفورم فيلوسيتي. تمام، اليونيفورم فيلوسيتي يعني سلوب يا خلود، يبقى انت هتجيبي السلوب. ايه الطلب الثاني؟ ايوه طالب مني الايكويشن اوف ذا ستريت لاين. ده لسه بقى الحلقه الجايه ان شاء الله يا حبيبتي. تمام، يبقى انت كده عرفتي اليونيفورم فيلوسيتي ده نجيبه ازاي. اليونيفورم فيلوسيتي choose any 2 points and find the slope of the straight line. اوكي عندك الجراف في 2 points اكيد، البوينت ليها 2 projections. find the slope using بقى اللي هي طريقه y2 minus y1 over x2 minus x1. ده كده اليونيفورم فيلوسيتي. اليونيفورم فيلوسيتي definition بتاعها is the distance over time or change in distance over the change in time. This is the uniform velocity. الايكويشن ستريت لاين ان شاء الله الحلقه الجايه، وهنجاوب اسئله في الابلكيشنز. عندنا حقيقه اسئله في الابلكيشنز جميله قوي. ميرسي ليكي جدا يا خلود. اوكي اتفضل يا مستر احمد نكمل الكويستشن. احنا عندنا لسه في لؤى وسلمى كان ليهم اسئله ان شاء الله هنجاوبها بعد الفاصل، يا ريت يفضوا معانا. اوكي اتفضل يا مستر احمد. طيب احنا كنا بنتكلم في الجزء بتاع ال 3 points collinear، وقلنا ان كلمه collinear يعني ايه؟ ليهم نفس سلوب. تمام يعني انا هتعامل ان collinear نفس المينينج بتاع parallel lines. تمام، يبقى انا كده في الاول جبت slope of AB فطلع 2 over A، وسلوب of AC بقى هبدا اتعامل ان ال A with C، فاقول ان 5 minus 1 5 minus 1 over 2 minus 0. طب 5 minus 1 equals 4، 2 minus 0 equals 2، ففي الاخر اقول equals 2. طبعا 2 straight lines او 2 points او نفس او 3 points بيكونوا collinear، فانا هقول ان their slopes are equal. تمام، فمع ذلك ان slope of AB equals slope of AC، فهنا ممكن اوصل الى ان 2 over A equals 2. لو عملنا cross multiplying هنقول ان ال A هتكون equals او 2A equals 2. تمام، finally كده في الاخر اقول ان ال A equals 1. تمام، يبقى الفاليو بتاعت ال A اللي بتخلي the 3 points are collinear هيكون 1. تمام، وفي ممكن اعمل تشيك ان انا في الاخر خالص ان انا we can graph بس تو تشيك يعني it's not a solution. تمام، عشان بس في طلبه ايه بتعملها جراف وخلاص، ممكن يجيب ان البوينت A equals 1 coordinates of A equal 1 to check you can graph these points. يظبط الكوردينيتس بحيث ان هو يوصل للرقم بالظبط كده، لازم يكون straight line. اوكي تمام. طيب احنا عندنا برضو في بيج 84 ابلكيشن تاني على البارallel لاينز، تو equations، وبرضو في ميسنج. مهم جدا ان احنا ان الولاد يتدربوا على ازاي بيجيبوا السلوب from the equation of straight line اللي هي محطوطه في الفورم ax plus by plus c equals 0 negative coefficient of x over coefficient of y. انا حفظتها كده بالظبط. تمام. page 84 choose the correct answer number 3. If the two straight lines x plus y equals 5 and x plus y equals 5, this is the equation. X plus y equals 5. The first line, this is the equation of the first line. And kx plus 2y equals 0. Kx plus 2y equals 0 are both parallel. Then k equals. طيب
هنا عندي ان two straight lines with equations x plus y equals 5 ده كده first equation، والsecond one بتكون kx plus 2y equals 0 ده بتكون the second line أو second equation. الcondition أو relation between them بيكونوا parallel straight lines. فعشان أقول إنهم بيكونوا parallel straight lines هبدأ أفتكر إن the two lines are parallel if their slopes are equal. فأنا هبدأ أجيب m1 اللي هو slope of the first line اللي هو negative coefficient of x over coefficient of y. coefficient of x هنا في عندي hidden 1 موجود جنب الاكس وجنب الواي، فهنا اقول negative 1 over 1 يعني simplify it will be negative 1. يبقى ده كده first mean first slope. طب second slope او الخاص ب second equation نفس الكلام بالظبط او نفس الرول، هقول negative coefficient of x اللي بيكون negative k over 2. تمام، ده بيكون slope of the second straight line. طالما بيكون the slopes هيكونوا equal in the value. ليه؟ عشان هما بيكونوا parallel straight lines. فهنا أقول إن m1 equals m2. ف m1 يبقى هنا عندي negative 1 equals m2 اللي هي negative k over 2. Then you can cancel negative with negative. ففي الآخر هوصل إلى إن ال 1 equals k over 2. then cross multiplying هعمل 2 times 1 عشان اوصل في الاخر الى ان k هتكون equals 2. احنا هنطلع فاصل يا مستر احمد ونرجع تاني، خليكم معانا. اوكي. رجعنا تاني بعد